السلام عليكم، ازيكم يا اصحاب؟ فيديو النهارده هقول لكم شويه اسرار وتريكس موجودين في برنامج البريمير برو. الحاجات ديت هتخليكم تطوروا المستوى بتاعكم في المونتاج بتاع الفيديوهات، هتخلي المونتاج بالنسبه لكم اسهل كتير وهتوفر عليكم وقت كتير جدا. اوكي يا اصحاب، قبل ما نبتدي لو لسه مش عاملين سبسكرايب للشانل ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتشغلوا النوتيفيكيشن بتن عشان يجيلكم نوتيفيكيشن لما انزل اي فيديوهات جديده. اوكي، هجيب اللابتوب اول حاجه. اوكي يا اصحاب، اول حاجه شايفين دلوقتي الاسود اللي اتحط فوق وتحت دوت؟ دايما الجزء الاسود اللي فوق وتحت دوت بنستخدمه لما بنعمل فيديوهات سينماتيك او عايزين نعمل السينماتيك لوك، فدوت اسهل طريقه بان انتوا تعملوا بيها. هتدخلوا على البريمير برو هنا. تمام، اول حاجه هنعمل كرييت لادجستمنت لاير. هي الادجستمنت لاير ديت بتبقى لاير شفافه ما بيبقاش عليها اي حاجه خالص، اي حاجه بتاخدها تطبقها عليها هتطبق على اللي تحتها بس هي مش بتعمل اي حاجه. تمام، بعد كده هنروح على الافكس وهنكتب كروب، هناخده ونحطه هنا. وبعد كده نروح على الافكس كنترول، هنعمل التوب 10% والباتون برضو 10%. بس وكده عملنا الجزء الاسود اللي فوق لتحت. وكمان تقدروا انكم تغيروا في الحجم بتاعه، لو عايزين تكبروه تصغروه تخلوه يتحرك تغيروا البوزيشن بتاعه. اوكي، تاني حاجه بقى هي حاجه مهمه جدا وهتوفر عليكم بجد وقت كتير جدا. دلوقتي زي ما شايفين بعد ما خلصت تقريبا مونتاج الفيديو، دلوقتي بقى في فيديوز كتير موجوده وكل حاجه متظبطه ومتقطعه ورا بعضها. فدلوقتي انا لو في فيديو معايا واحد تاني عايزه ادخله في نص الحاجات ديت وعايزه احرك كل الحاجات التانيه، فلو انتم مش عارفين التريك دوت، الطريقه اللي الناس بتستخدمها ان احنا نعمل سيلكت لكل اللايرز وكل الحاجات اللي موجوده وهبتدي احركها. بس دوت ممكن يخلي لو في اي لاير صغيره جدا مثلا كانت ثانيه ولا ثانيتين ممكن ما تشوفهاش ما تحركهاش حاجه زي كده. فاسهل حاجه هتعملوها ان انتوا هتدوسوا على الكيبورد على حرف الاي، هيطلع لكم السهمين دول. السهمين دول هتيجوا على اي حته في التايم لاين وهتبتدوا مثلا نحرك من هنا، هتلاقوه بياخد كل الحاجات اللي بعدها وبيحركها ناحيه اليمين. من اي كليب عايزين تبتدوا من عنده تحركوه هتيجوا بس عنده وبالسهمين دول هتدوسوا هتلاقوه عمل سيلكت لكل الحاجات اللي بعده وحركها كلها على بعضها. اوكي، لو انتوا دوستوا على حرف الاي ولقيتوا التول ديت ما جاتش فانتوا هتطلعوا هنا هتدوسوا على كلمه بريمير برو اللي فوق وبعد كده كيبورد شورت كاتس. تمام، هي التول ديت اصلا اسمها تراك سيلكت فورورد تول، فهبتدي ابحث بيها هنا. فكتبت تراك سيلكت اهي طلعت. تمام، انا هنا دايسه ان هو حرف الاي لما ادوس عليه يعمل سيلكت للتول ديت، فانتوا برضو هتقوموا دايسين عليها وتكتبوا حرف الاي. او لو انتوا في اي حاجه تانية على الكيبورد عايزين تكتبوها بدل حرف الاي عادي هتكتبوا برضو اي حاجه انتوا عايزينها وبعد كده تقوموا دايسين اوكي. لما تدوسوا على الزرار اللي انتوا كتبتوه هنا هتلاقوه جاب لكم التول ديت على طول. بس فالتول ديت هتوفر عليكم وقت كتير جدا انكم تقعدوا تحركوا كل اللايرز ديت، او حتى كمان هتوفر عليكم ان انتوا ما تنسوش اي لاير من الحاجات اللي موجوده وتخلي التايم لاين بتاعكم يخرب. تمام، بعد كده تالت حاجه بما اننا اتكلمنا على الشورت كاتس، هو الشورت كاتس ديت حاجه هتوفر عليكم وقت كتير جدا. يعني انتوا اصلا عشان تطوروا مستواكم في المونتاج ديت لوحدها حاجه كبيره جدا. يعني لما باجي ابتدي اعمل اديتنج للفيديو بتاعي دايما بتبقى في ايد موجوده على الماوس والايد التانية موجوده على الكيبورد، بحيث ان هو دوت هيوفر عليكم وقت كتير جدا. الشورت كاتس ديت بتبقى اختصارات لتولز كتير واختصارات لحاجات كتير عايز تعملها في التايم لاين بتاعك، مجرد ان انت تدوس على اي زرار في الكيبورد الحاجه ديت هتحصل على طول. فبدل ما تقعدوا تستخدموا الماوس في كل حاجه، لا انتوا هتعملوا مثلا سيلكت بالماوس على الحاجه اللي انتوا عايزينها على اللاير اللي انتوا عايزينها، والايد التانية على الكيبورد هتلاقي نفسك بتدوس على اي رقم او على اي حرف في الكيبورد هيقطع الحاجه هيحركها هيشيلها هيوديها. وطبعا الشورت كاتس تقدروا تغيروا فيها براحتكم وتحطوا الارقام او تحطوا الحروف اللي انتوا عايزينها حسب ما انتوا عايزين. يعني انا مثلا عندي رقم 4 هو دوت اللي عاملاه بيعمل كات لللاير، رقم 1 و2 بيعملوا زوم ان وزوم اوت في التايم لاين، رقم 3 بيغير السبيد، البي مثلا عاملاه ان هو بيعمل هايد لللاير او بيخليها ترجع تاني. يعني بحيث ان هو بتقدروا انكم تغيروا الشورت كاتس بتاعتكم زي ما انتوا عايزين زي ما انتوا حابين ان هو تستخدموا الكيبورد بتاعتكم. فانتوا هتدخلوا برده هنا على نفس الكلام هتدوسوا على بريمير برو اللي فوق ديت وبعد كده هتدوسوا كيبورد شورت كاتس. زي ما انتوا شايفين هي الكيبورد دلوقتي موجوده عندكم كل الحاجات اللي تحت ديت، مثلا سيلكت تول عامله اللي هو حرف الفي براحتكم بقى. شايفين كل التولز اللي موجوده هنا تقدروا تغيروها وتخلوها اي حرف او اي رقم موجود على الكيبورد. وبعد كده لو انتوا عندكم شورت كاتس مختلفين يعني عايزين تعملوا جروب مثلا وبعدين تعملوا جروب تاني لو عايزين تغيروا ما بينهم، هتقوموا دايسين على كلمه سيف از اللي فوق ديت وهتسموها الاسم اللي انتوا عايزينه ويبقى كده حفظتوا الشورت كاتس بتاعتكم ديت وبعد كده تدوسوا اوكي. تمام، بعد كده رابع ولا خامس، المهم الحاجه اللي بعد كده لما تيجوا تعملوا كلر جريد على الفيديوهات بتاعتكم انكم تغيروا الالوان وتعدلوا الاضاءات اللي موجوده عندكم في الفيديوهات. اوكي، لو انتم موجود عندكم فيديوهات كتير مختلفه كلها متصوره في نفس المكان في نفس الاضاءه، يعني كانت متصوره كلها ورا بعض، او ممكن حتى لو انتم كنتوا بتصوروا حاجه نفس الكليب كله بس انتم مقطعينه على التايم لاين، فما تعملوش الطريقه انكم تقعدوا تدخلوا على كل كليب صغير فيهم وتبتدوا تغيروا الالوان بتاعته، او حتى تقوموا دايسين كنترول سي او كوماند سي وتقوموا عاملين كنترول الت في او كنترول اوبشن في هيقوم مديكوا الحاجه ديت، بحيث انكم هتعملوا كوبي وبيست للكلر الجريد اللي انتوا اخترتوه هيقوم محطوط على التاني. بس الطريقه ديت مش هتبقى حلوه. في الطريقه الكويسه بقى انكم هتقوموا داخلين هنا
هتعملوا برضو كرييت لادجستمنت لاير، وبعد كده هتاخدوا الادجستمنت لاير ديت تكبروها تحطوها على كل الكليبس اللي عايزين تطبقوا عليها الكالر جريد نفسه. فانا كبرتها على الجزء دوت، وبعد كده هدوس على الادجستمنت لاير نفسها وهبتدي اغير الالوان فيها وهتطبق على الحاجات اللي تحتها كلها. طبعا الادجستمنت لاير هتبقى احسن كتير، بحيث ان هو لو انتوا عايزين تخفوها اصلا، مثلا بدوس على حرف البي كده اختفت خالص، او ممكن ترجعوها تاني. لو انتوا مش عاجبكم مثلا انها موجوده على كليب منهم، هتقدروا تعملوا لها كات وتشيلوها من الجزء دوت خالص. تقدروا تكبروها تصغروها، غير التانية لما الكليب يكون موجود عليه الالوان هتقعدوا تغيروا في كل كليب لوحده، وترجعوا تقعدوا تغيروا فيهم كلهم واحد ورا التاني. دي مجرد انكم هتسحبوها تكبروها تصغروها تاخدوا منها كوبي وتودوها في ناحيه تانية، هتلاقوا ان هي اسهل كتير وهتوفر عليكم وقت كتير جدا. اوكي، بعد كده رقم 5 او يعني الرقم اللي بعد كده. دلوقتي لما بيبقى فيه موجود عندي كليب وعايزه احركه اجيبه ما بين كليب موجوده، يعني مثلا دلوقتي شايفين في كليبس كتير جدا موجودين هنا ومترتبين كلهم ورا بعض. فدلوقتي لو في كليب موجود عندي وعايزه ادخله ما بين حاجتين، فدلوقتي انا لو جبته وشايفين لو انا نزلته وحطيته هنا هيخلي الكليب اللي تحته بيتقطع ويتشال اساسا. بس اللي انا عايزه اعمله ان انا عايزه اجيب الكليب دوت واحطه قبل التاني، يعني اللي انا عايزه اعمله اصلا ان الكليب دوت يجي ما بين دوت وما بين اللي قبله، بحيث ان هو دوت يتحرك كده ناحيه اليمين والتاني يقدر يجي مكانه. فكل اللي انتوا هتعملوه ان انتوا هتجيبوا الكليب دوت وهتيجوا عند المكان اللي انتوا عايزين تحطوه فيه، وبعد كده تكونوا دايسين كوماند او كنترول للويندو وتقوموا حاطينه هنا، بس هيخلي كل الكليبس التانية تتحرك وتوسع مكان ليه، مش هيعمل ديليت للكليب اللي موجود تحته. بس فديت هتوفر عليكم وقت كتير جدا، بدل ما تقعدوا تحركوا كل الكليبس ناحيه اليمين عشان تحطوا دوت، بس تدوسوا كنترول او كوماند هتلاقوا كل الحاجات ديت اتحركت وهو اتحط مكانهم. اوكي، الرقم اللي بعد كده. دلوقتي لو انا خلاص خلصت المونتاج بتاع الفيديو وبعد كده عايزه ابتدي اعمل له ريندر، بس في نفس الوقت مثلا انا عايزاه يكون هو بيعمل ريندر اوكي للفيديو، بس انا عايزه ابقى بشتغل على المونتاج في فيديو تاني مثلا بخلصه نفس الفيديو بعمل عليه اديت. طبعا الريندر بياخد وقت كتير، يعني احيانا لو الفيديو تقيل وكبير بياخد وقت كتير جدا عقبال ما يعمل ريندر، ممكن يوصل مثلا 5-6 ساعات على حسب الكمبيوتر بتاعك والمواصفات بتاعته، وفي نفس الوقت على حسب الحجم بتاع الفيديو بتاعك وقد ايه الحاجات اللي انت حاططها فيه. فخلاص بعد ما خلصت المونتاج بتاع الفيديو بدخل على فايل، بعد كده اكسبورت ميديا. تمام، شايفين كلمه اكسبورت اللي تحت ديت؟ لو انتوا دوستوا عليها بيبتدي يعمل ريندر للفيديو جوه البريمير برو، لكن لو انتوا دوستوا على كلمه كيو اللي جنبها هو بيخلي الريندر بيبتدي يخرج على ابلكيشن تاني خالص اسمه ميديا انكودر. تمام، ده شكله بعد ما فتح بتقوموا دايسين على السهم الاخضر اللي فوق دوت بيبتدي يعمل الريندر، بحيث ان هو الريندر بيبقى شغال هنا على الميديا انكودر وانت هناك على البريمير برو تقدر تعمل المونتاج بتاعك سواء على نفس الفيديو او حتى على اي فيديوهات تانية، فتقدر تشتغل على الاثنين مع بعض. بس الفيديو اللي انت بتعمل له ريندر لو هو اصلا تقيل وبتلاقي الكمبيوتر بيبقى مش قادر يشتغل كويس، مش هتقدر تشتغل على الاثنين مع بعض. فانا مثلا عشان بشتغل على لابتوب مش بي سي ما بقدرش ان انا اعمل الاثنين مع بعض، اللابتوب ما بيبقاش قادر يشغل الاثنين مع بعض. لكن لو انت البي سي بتاعك مواصفاته عاليه وتقدر تشغل الريندر هنا وفي نفس الوقت بتعمل مونتاج، دوت هيوفر عليك وقت كتير. اوكي، اخر حاجه بقى. اوكي، دلوقتي هو الفيديوهات بتاعتي انا بعملها وبنزلها على اليوتيوب، لكن برضو بنزل نفس الفيديوهات ديت على الفيسبوك وبنزل اجزاء منها على التيك توك او على الانستجرام. فطبعا من كل بلاتفورم للتانيه في احجام مختلفه، يعني بحيث ان هو الفيسبوك ممكن نستخدم المربع او حتى ممكن المستطيل عادي. الانستجرام احسن ان احنا نستخدم المربع او المستطيل اللي هو يكون بالطول، وعلى التيك توك طبعا المستطيل اللي هو الفيرتيكال مش الهوريزونتال. فلما باجي احول الفيديو من هوريزونتال لفيرتيكال هو اكيد طبعا في حاجات كتير من الاجناب هخسرها ومش هقدر ادخلها في الفيديو. دلوقتي مثلا لو الفيديو بتاعي 10 دقايق والكليبس اللي موجوده فيه مثلا تقريبا 100 او حتى 150 كليب متقطعين ورا بعض، فلما باجي احول الفيديو دوت لفيرتيكال اللي بيحصل ان هو مثلا انا كنت ممكن موجوده في التلت دوت بتاع الفيديو، فدلوقتي لما هيقوم قاطع بالظبط في النص هبقى انا موجوده على ناحيه تانية، فهضيع وقت كتير جدا في ان انا افضل ادخل على ال100 كليب ولا ال150 كليب اللي متقطعين وموجودين عندي في التايم لاين، اقعد احركهم واجيبهم في النص بالظبط بتاع الفيديو. اوكي، فاللي انتوا هتعملوه ان انتوا هتروحوا على بروجكت وبعد كده هتدوروا عندكم هتلاقوا المفروض في فايل اسمه سيكونس، او حتى ممكن يكون موجود بره الفايل، وبعد كده هتشوفوا الجزء دوت اللي هو السيكونس بتاعك بتاع الفيديو اللي انت بتعمل اديت عليه. اوكي، هتقفوا على السيكونس دوت وهتدوسوا رايت كليك، بعد كده شايفين اوتو ريفريم سيكونس ديت هتدوسوا عليها. تمام، بعد كده دوستوا عليها شايفين هنا السايز اللي موجود، هتلاقوا فيه سايز مختلفين، في اللي هو سكوير 1:1، في الفيرتيكال 4:5، في فيرتيكال 9:16، في الهوريزونتال 6:19. اوكي، فانا مثلا هنا اخترت فيرتيكال 9:16 اللي هو يبقى فيرتيكال بالطول. تمام، زي ما شفتوا في حاجات على الجنبين طبعا كلها هتختفي بحيث ان هو كان مستطيل كده بقى كده، ففي حاجات تمام هتختفي. تمام، فانتوا شايفين هنا في التايم لاين في هنا البروجكت دوت اللي هو السايز العادي اللي شغالين عليه، وفي ال9:16 دوت السيكونس التاني اللي هو عمل له الفيرتيكال بتاعه. تمام، فخلينا في اللي هو الاوريجينال. لو انا دخلت وعملت بنفسي ان انا غيرت من السيكونس ورحت غيرت في السيتنج السايز وخليته ان هو يبقى فيرتيكال، فدوت اللي انا غيرته بنفسي، والتاني دوت اللي هو بريمير برو هو اللي عمل له اوتو ريفريمنج. تمام، فمثلا لو جينا هنا عند الدقيقه ديت والتانيه برده هناك
جينا عند نفس الدقيقه هنا لما عمل له اوتو ريفريمنج هو ابتدى يشوف فين الجزء اللي كان فيه حركه ايدي وهي بتتحرك، فعمل فوكس او خلى الكليب بيتحرك وجه هنا، بحيث ان هو الجزء اللي يبقى باين هو الجزء اللي بيتحرك او في حركه بتحصل. لكن في السيكونس دوت اللي انا غيرت السكيل فيه بنفسي بيقوم واخد الجزء اللي في النص بالظبط، فهنا في النص بالظبط في الكليب دوت كان بعيد عن الحركه اللي انا بعملها فبقى مش باين. بس فهي الطريقه ديت في بريمير برو هتوفر عليكم كتير جدا انكم تقعدوا تغيروا ال 150 كليب وتقعدوا تحركوهم، هو بيحرك كل حاجه وبيعمل ريفريمنج بنفسه. بس كده خلصنا كل التريكس اللي كنت عايزه اقولها لكم في بريمير برو. الحاجات ديت هتطور مستواكم وهتسهل عليكم وهتخليكم توفروا وقت كتير جدا في الايديت والمونتاج بتاع الفيديوهات بتاعكم. فما تنسوش تجربوا التريكس ديت وتكتبوا لي في الكومنتس ايه رايكم فيها. بس يا اصحابي لو في اي حاجه عايزين تعرفوا ازاي تعملوها في الايديت، في التصوير، في المونتاج، في اي حاجه، اكتبوا لي اي حاجه عايزين تعرفوها تحت في الكومنتس وخلونا نعمل عنها فيديوهات بعد كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل. يلا سي يو نيكست فيديو.